نبدأ حلقة النهاردة هقول لك كلمة صغيرة أو حكمة زي ما أنت عايزة تاخديها، أو نصيحة. لا نغفل عن قراءة القرآن في يومنا، ونجعل وقت يومي فهنجد أثر في نفسنا وراحة. القرآن يحيي القلب الميت. يا رب سبحانك اجعل القرآن منزلا لنا. هنيجي دلوقتي وهقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي اخواتي في كل مكان، اهلا بكم. انا جيهان، ودي قناتي شغل يد وجهان انصار. مع بعض بنتعلم فن الكرش الجميل، وكمان بنتكلم عن السيرة النبوية. ان شاء الله نستفيد مع بعض ونبدأ فيديو النهاردة هنعمل الخطوة اللي عليها الدور، وهي بنعمل وحدات عمود بلفة في كل السطر يعني. فبنبدأ دلوقتي بأول خطوة، وهي إن أنا بطلع 4 سلاسل، 1 2 3 4، وباجي باخد الخيط. بنعمل عمود بلفة بس، وبدخل هنا في آخر غرزة حشو، هما 3. تمام. بعمل عمود بلفة بس، ناخد بالنا من الخطوة. وبعدين بعمل سلسلة، وباجي على غرزة الحشو الأولانية وبعمل عمود بلفة، وبعدين باخد سلسلة، باجي في الغرزة الأخرانية وأعمل عمود بلفة، بعمل سلسلة والغرزة الأولانية وبعمل سلسلة، يعني سوري عمود، والغرزة الأخرانية هنا عمود، وهنا آخر حاجة هنا التالتة. تمام. وبعدين بعمل سلسلة، باجي هنا في أول غرزة عمود وسلسلة، آخر غرزة هنا عمود وسلسلة، باجي في النص هنا وبعمل غرزة حرف الفي، بعمل عمود بلفة، بعدين 1 2 3 4 5، وبقى في نفس المكان عمود بلفة، بعدين سلسلة، بدخل على أول غرزة حشو، أعمل عمود سلسلة، آخر غرزة حشو عمود. تمام. بكمل السطر طبعا اللي هو كله تلاتات، نخلي بالنا لغاية لما نيجي للجزء اللي فيه 7 غرز حشو، وهقول لكم هنعمل ايه. تمام. من هنا للسلاسل ال5 بعمل غرزة سلسلة، بدخل على أول غرزة حشو، بعمل عمود، بعدين بعمل سلسلة وبسيب غرزة، بدخل في الغرزة التانية وأعمل عمود، وبعدين سلسلة وأسيب غرزة، والغرزة الأخيرة يعني بعمل في ال5 دول 3 عمود، 1 2 3، بعمل سلسلة، بدخل برضو نفس الحوار، عمود سلسلة وأسيب غرزة، الغرزة التانية عمود سلسلة، والغرزة التانية عمود. تمام. باجي هنا باخد سلسلة وبشتغل سلسلة سلسلة عمود. تمام. بكمل هنا 3، هنا 3 سلاسل، بدخل برضو بعمل في أول غرزة، وباجي في الآخر هنا بعمل العمود، بعدين سلسلة، وبنفس الطريقة. تمام. أول غرزة باجي هنا آخر غرزة حشو، سلسلة، أول غرزة إلى آخر غرزة. تمام. سلسلة، أول غرزة، باجي أنا هنا في الركن. تمام. أنا عملت في الركن دوت وآخر غرزة هنا برضو أهي، دخلت عملت اهي.
بعدين سلسلة، وجيت خدت هنا عملت عمود، بعدين 5 سلاسل، عمود تاني، سلسلة، بعدين عمود، سلسلة، عمود، وبكمل طبعا بالشكل ده. احنا كده بنعمل ايه؟ بنظبط الغرزة والوحدة علشان تبقى بخطوط مستقيمة اكتر واحسن، ويبقى الشكل زي ما انتم شايفين جميل جدا معانا. بكمل السطر على نفس الطريقة ونرجع تاني مع بعض. جيت هنا خلصت السطر بتاعي وهبدأ السطر الجديد. عملت السلسلة طبعا وقفلت السطر ده بمنزلقة، تالتة هنا منزلقة، تمام. جيت هنا في السطر دخلت جوه هنا وعملت منزلقة وطلعت غرزة، وبعدين دخلت تاني عملت غرزة حشو، تمام. وفي العمود هنا عملت غرزة حشو، وجوه هنا السلسلة عملت غرزة حشو. يبقى أنا كده عملت 3 غرزة حشو، وبعدين 2 سلسلة، وجيت في الجزء دوت من السلاسل عملت غرزة حشو اللي هو السلسلة، وفي العمود حشو، وهنا في السلسلة حشو. طلعت 2 سلسلة، وجيت هنا عديت على العمود وعملت غرزة حشو في العمود، غرزة حشو، وفي السلسلة غرزة حشو. عملت 2 سلسلة وعديت على العمود ده وجنبه سلسلة دخلت فيها حشو، هنا حشو، وفي السلسلة في الركن حشو بالشكل ده، وبعدين 2. عملت كده 3 غرزة حشو. جيت هنا وعملت في الجزء دوت هنا في العمود هنا غرزة حشو تانية، ودخلت هنا عملت 3 حشو، وبعدين 1 2 3 سلاسل، وعملت هنا حشو و2 غرزة، وفي التالتة هنا غرزة، وبعدين 2 سلسلة، ودخلت هنا عملت غرزة، وفي العمود غرزة، وهنا غرزة، تمام. وبعدين 2 سلسلة، عملت هنا غرزة، وفي العمود غرزة، سلاسل غرزة حشو، 2 سلسلة، وهكذا، تمام. بنفس الطريقة دي عملت الأجزاء بتاعتي، تمام. أكمل أنا في آخر السطر نفس الطريقة، وباجي برضه في الركن في نفس الطريقة. هعملها سهلة جدا، 3 حشو و2 سلسلة. أكمل أنا وأرجع لكم تاني. كده أنا خلصت السطر بتاعي، وهبدأ أنا في الآخر هنا هعمل 2 سلسلة، وهعمل منزلقة في غرزة الحشو الأولانية بتاعي، تمام. باجي هنا في ال3 سلاسل دول، وهبدأ أنا أعمل في السلسلة غرزة حشو اللي في النص هنا واحدة، في هنا غرزة حشو في النص، تمام. بدخل فيها بالشكل ده وبعمل 1 2 3. نخلي بالنا إن أنا هعمل عمود بلفة، فبعمل 3 وبعدين هعمل غرزة حرف الفي، فهعمل 3 وبعدين 5 تاني، 5، وبعدين باجي هنا في نفس المكان بعمل غرزة حشو سوري عمود بلفة. باجي اخد الخيط وفيه 3 غرز حشو اهي، 1، وفي التانية هنا بدخل فيها بعمل عمود 5 سلاسل، نفس المكان عمود تاني لف، تمام. باخد الخيط وهنا فيه غرز 1 2 عمود بلفة 5 سلاسل، بعدين عمود بلفة، تمام. باخد الخيط زي ما هو وبدخل على غرز الحشو الأولانية التانية، بعمل عمود بلفة 5 سلاسل، سوري المكان كان مش مناسب للكاميرا، بعمل غرزة حشو عمود بلفة. باجي هنا في الغرزة التالتة 1 2
بدخل اعمل عمود بلفة 4 5، وبدخل هنا بعمل غرزة عمود، وباجي هنا على الغرزة اللي هي 3 سلاسل بعمل عمود بلفة 1 2 3 4 5، بعمل عمود بلفة تاني، بعدين 1 2 3 4 5 6 7، باجي اعمل عمود بلفة تالت، وبعدين بعمل 5 سلاسل، باجي نفس المكان اعمل عمود بلفة رابع في الركن كده 4 عواميد 1 2 3 4. باجي على غرزة هنا 1 2، باجي اعمل عمود 5 سلاسل، عمود تاني، تمام. بعدين باجي على الغرزة التانية في النص برضو بعمل عمود 5 سلاسل، بعمل غرزة عمود تاني في نفس المكان، يبقى انا كده عملت الركن بتاعي. باجي في نفس اللي عملته كده بمشي بيه على كل السطر بتاعي، كل الوحدات بعملها بنفس الطريقة. غرزة حرف الفي في غرزة الحشو اللي في النص، غرزة الحشو اللي في النص بعمل غرزة حرف الفي وكمان 5 سلاسل، وباجي في الركن هنا بعمل 4 عمود، اول واحد وبعدين 5 سلاسل، تاني واحد وبعدين 7 سلاسل، تالت واحد 5 سلاسل، رابع واحد، وبدخل في الغرزة اللي وراها وبعمل غرزة حرف الفي برضو في نفس بمشي بنفس الطريقة كل الاركان. بعمل هنا المنزلقة، وبعدين بدخل على الغرز بتاعتي هنا الحشو، وابدأ اعمل منزلقة لغاية لما اوصل للسلسلتين دول. بدخل بالشكل ده وبعمل 1 2 3، وبعدين بعمل 5 تاني 3 4 5، باخد الخيط وبدخل في نفس المكان السلسلتين وبعمل عمود بلف، باخد الخيط وبدخل على السلسلتين دول بعمل عمود 5 سلاسل، عمود تاني، تمام. بعدين باخد الخيط بدخل كده وبعمل عمود 5 سلاسل، نفس المكان السلاسل بعمل عمود، باخد الخيط وفي هنا في السلاسل هنا بعمل عمود 5 سلاسل، عمود بلفتين، تمام. بعدين باجي هنا على اللي في الركن والتلات سلاسل بعمل عمود 1 2 3 4 5، عمود تاني، بعدين بطلع 7 سلاسل، عمود تالت 5 سلاسل، عمود رابع، تمام. ده الركن. وبعدين باجي على السلسلتين دول بين الحشو بعمل عمود 5 سلاسل، 5 عمود تاني، تمام. برضو على السلاسل بسيب الحشو وادخل على السلاسل بعمل عمود 5 سلاسل، عمود تاني، تمام. دي الخطوة بتاعت السطر بتاعي، وعملت لكم الركن زي ما انتوا شايفين، وضحت لكم الركن يتعمل ازاي، وهنكمل بنفس الطريقة. غرزة حرف الفي ب5 سلاسل في السلسلتين اللي تحت بنفس الطريقة في السلسلتين، وبكمل للآخر وبرجع اوريكم الشكل النهائي. الخطوة سهلة، مش محتاجة اشتغل اكتر من كده واعمل مجهود معاكم واطول الفيديو. هكمل لغاية اخر السطر وارجع لكم تاني. انا بكده خلصت السطر بتاعي، وهنكتفي بالجزء دوت من الفيديو. بس قبل ما نمشي هنتكلم عن ونقفل الفيديو هنتكلم عن الحكمة الاجتماعية لتعدد زوجات النبي صلى الله عليه وسلم.
اللي بيحصل في الزواج من مصاهرة ونسب كفيل بإن يجمع القلوب برباط وثيق كزواجه صلى الله عليه وسلم من أمهات المؤمنين السيدة عائشة وحفصة رضي الله عنهما حبا آبائهما. تمام. يبقى دي رباط اجتماعي عشان رابطة الحب الكبيرة اللي كانت بين آبائهم وبين الرسول عليه الصلاة والسلام. دي نبذة مختصرة جدا عن الحكمة الاجتماعية. أشوفكم بخير بإذن الله الحلقة القادمة من المفرش بتاعنا، وإلى اللقاء.